أزمة سوق السيارات في مصر باختصار كل يوم بنصحى الصبح على زيادة جديدة في موديل أو اتنين في ماركة أو أكتر. زيادات غير منطقية ملهاش سبب ولا ليها معنى. ومحدش فاهم الزيادات دي سببها ايه أساسا. روح بقى كده اشتري أو اتفرج في أي معرض عربيات واسألهم قول لهم ايه يا جماعة الأسعار دي ليه اللي بيحصل ده انتوا لسه مزودين من أسبوع. هتسمع بقى كلام حلو قوي. اصل يا باشا سعر الشحن زاد. انت عارف يا باشا الدولار النهارده بكام؟ طب انت عارف يا باشا الدولار الجمركي بقى بكام؟ ده غير طبعا الاسطوانة بتاعة الكورونا وعاملة أزمة في التصنيع العالمي وفي نقص في الإنتاج ونقص في الشرائح الإلكترونية وكلام اللي احنا بنسمعه دوت من ساعة الكورونا ولسه هنفضل نسمعه شوية كمان حلوين. طب هل الكلام ده بقى صح ولا غلط؟ تعالى هفهمك بمنتهى البساطة. بص يا سيدي، باختصار شديد، مفيش مستورد او توكيل عربية في مصر عارف يدخل نفس عدد العربيات اللي كان بيستورده من فترة. يعني ايه؟ يعني المستورد اللي كان بيستورد 10,000 عربية دلوقتي بيستورد 1000 عربية بس، والمستورد اللي كان بيستورد 1000 عربية دلوقتي بيستورد 50 60 عربية وبيبوس ايده ووشه وظهره بيكون مبسوط. طب ده ليه؟ علشان ببساطة ومن غير ما اطول عليكم، في اجراءات واتجاه في الدولة حاليا للتخنيق على الاستيراد. وده ليه؟ دوت لتشجيع الصناعة المحلية. وده كلام كويس ومطلوب وما قلناش اي حاجة. بس المشكلة بقى فين؟ المشكلة ان انت لما تيجي تشجع الصناعة المحلية لازم تسوق لها، لازم تغريني ان انا اشتري الصناعة المحلية. ده دلوقتي منتج بديل انت بتديهولي. اشتريه امتى؟ اشتريه لما يبقى فيه مميزات عن الصناعة المستوردة. يعني تبقى العربيات المصنعة او المجمعة محليا باختصار وببساطة اسعارها اقل من اي عربية في نفس فئتها مستوردة، لان هي لا عليها جمارك وعليها تسهيلات، والحكومة بتدي اعفاءات وتسهيلات كتير قوي للبراند ميكرز بتوعها، سواء اللي بيجمعوا او اللي بيصنعوا في مصر. لكن في الحقيقة الكلام ده مش مظبوط وما بيحصلش. لما تيجي نشوف عربية زي التويوتا الفورشنر سعرها النهاردة 1,300,000 جنيه، تعرف ان هي مصنعة محليا؟ ما اعتقدش انك تعرف. وكتير قوي من الامثله اللي لو قلتها لكم هتلاقوا عربيات مصنعه محليا تمنها يضاهي المستورد الاوروبي وخلافه. طب انا اجيبها ليه؟ اذا ده ما بقاش بديل منطقي ليك او لمعظم الناس. وده بقى بدأ المشكله. ببساطه خلى التوكيلات تطمع في سيادتك، عايزين يثبتوا هامش الربح بتاعهم. يعني من الاخر، هو كان بيجيب 1000 عربية، كان بيكسب فيهم مثلا 10 مليون. هو دلوقتي بقى يجيب 100 عربية بس، برضه عايز يكسب نفس ال10 مليون ويحمل حضرتك الباقي. ازاي؟ هفهمك. دلوقتي هو بيحمل هامش ربح زيادة على كل عربية فيزود السعر علشان يفضل مكسبه واحد، سواء في الكمية اللي كان بيجيبها قبل كده أو الكمية اللي كان بيجيبها بعد كده. وحضرتك بمنتهى البساطة بتدفع على العربية اللي بتشتريها مكسب عربيتين أو تلاتة كمان زيها. طبعا ده كلام غير منطقي. غير طبعا موضوع الاوفر برايس، واللي بقى بمنتهى البساطه عيني عينك، لان هو بما انه موجود في الفاتوره وهيدفع عليه ضرايب من حقه يقول لك انا هبيع العربيه دي باوفر برايس 1,000,000 جنيه. مش هو هيكتب لك في الفاتوره كده؟ خلاص ما تقدرش تغلطه. فخلاص من الاخر المستهلك وقع فريسه تحت ايد التوكيلات والمستوردين. بس ما تقلقش، مش معقول انا هديك الزتونة كده ومش هديك حلول. انت تعمل ايه؟ بص يا سيدي، عندك 3 حلول تختار منهم واحد ومفيش حل رابع. اول حل ببساطة انك ما تشتريش، امتنع عن الشراء. ايه اللي هيحصل؟ هيحصل ركود في سوق السيارات المصري، هيحصل تضخم، وبالتالي التوكيلات والموزعين هيضطروا مش بس يخفضوا الاسعار، لا صدقني دولت هيحرقوا الاسعار. على الاقل هيحرقوا اسعار موديلات 2023 مثلا اللي نازله كمان شهرين ثلاثه، لما يلاقي عنده رصيد لسه من موديلات 2022 ما اتباعتش. وانت هتكون المستفيد وهتكون عملت صفقه رابحه. طيب ايه الاختيار التاني؟ الاختيار التاني انك تتجه ناحيه المستعمل شويه. جماعة المستعمل فيه عربيات لو انت عايز برستيج هتديك، لو عايز اعتمادية هتديك، ولو عايز ريسيل صدقني هتديك.
والأهم من كل ده انك هتعرف تلاقي في المستعمل عربيات فعلا قيمة مقابل سعر، لان صدقني حاليا في السوق المصري مفيش ولا عربية قيمة مقابل سعر. طيب ايه الاختيار التالت؟ الاختيار التالت انك تروح تشتري بالسعر اللي يقولك عليه الموزع زي الباشا، وما تعترضش وما تقولش ليه، وتدفع له على تمن العربية اللي انت هتشتريها مكسب 3 4 عربيات زيهم كمان. بس كده، وبشوقك انت بقى. لو عجبكم الكلام ده يا حضرات، او حسيتوا ان انتوا استفدتوا حاجة ولو بسيطة منه، دوسوا لايك على الفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان لما ننزل حاجة جديدة تعرفوا على طول. انتوا مش هتخسروا حاجة، بس احنا هنعرف ان احنا ماشيين على التراك المظبوط علشان نوصل لعقولكم ونقدم لكم محتوى تحبوا تشوفوه دايما.